أحمد الله الذي جعل الاستقامة من أهم الأمور، والصلاة والسلام على الرسول الذي أمر بالاستقامة والصبر، وعلى آله وأصحابه الذين عملوا باستقامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حب الوطن من الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس الحفلة الميمونة والمعلمين العظام وزملاء الأعزاء، في البيت المحترم اليوم دعيت للتحدث عن الموضوع الذي هو يوم الاستقلال 14 من أغسطس. رئيس الحفلة: كان الصباح الواحد المشرقا عندما أشرقت الشمس امتلأت القلوب بالإيمان والحماس. 14 من أغسطس هو يوم مهم في تاريخ باكستان. 14 من أغسطس ليس مجرد يوم، إنها رسالة روح التضحية لا مثيل لها لمجاهد تحريك باكستان. في ضوء العزمة التاريخية لهذا اليوم يتم احتفال بالفرح والسعادة في كل ركن من أركان الأرض المقدسة اليوم. عندما يأتي يوم الاستقلال تبدأ قافلة الذكريات بالسفر، ثم يبدأ تفكير ذلك الوقت في الأنفاس عندما بنى مسلم شبه القارة الهندية بناء مستقبلهم بعزمهم وشجاعتهم. ما هو يوم الاستقلال وما هي الحرية؟ الحرية هي اسم شم وردة السعادة، الحرية اسم القفز أمام دبابات، الحرية اسم الشجاعة والمثابرة، الحرية اسم الحب والجنون، الحرية اسم التضحية والحياة الأبدية، الحرية هي اسم إطفاء ظلمة العبودية، الحرية هي اسم هزيمة الخصوم، الحرية هي اسم تحطيم الباطل. أحبتي في الله، وما معنى باكستان؟ اسم لا إله إلا الله. نحن محفوظون لأننا أحرار. علم الحرية ذو الهلال الأخضر يرفرف في ذروة الزمن. لقد أظهر التاريخ أنه كلما زادت النعمة زادت التضحية لتحصيلها. إن يوم استقلال يأتي برسالة عن أهمية وقيمة الحرية. هذا اليوم هو رسالة العمل ويوم المسؤولية. في هذا اليوم علينا أن نعرف بقدسية الحرية. أحبتي في الله، الأخ يعز قلب أخيه، المسلم يلعب بدم المسلمين، لكننا لن نسمع لأهداف الأعداء بالنجاح. سنكون مستقبل بلدنا معا وتجسيدا لمشاعر القائد وأحلام إقبال. لن نتردد في التضحية بأجسادنا وأرواحنا على الأرض المقدسة كجنود أوفياء. نتعهد أن نشهد فجر يوم استقلال، أن نري قدمنا لعزمة ومجد باكستان. رئيس الحفلة: أجدادنا وسبوا في عيون الموت وأشعلوا مصباح الحرية بدمائهم، واليوم دمهم المقدس يسيل في قلوبنا مثل حرارة الحياة. يا يوم باكستان، كوني شرفنا حتى الساعات الأخيرة من الخلود. يا أرز الوطن، كن زل رحمة على رؤوسنا ومظهرا من الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.